لغاية الله اكبر. الله اكبر. كيف انت؟ لا، تمام. السلام عليكم. السلام كويسين. كيف حالك؟ ان شاء الله كويسين. ربنا يتقبل ان شاء الله. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. نحن طبعا معروف الجيش السوداني يعني ما حرب. نحن في المهندسين برضو التنمية، مساعدة الناس، المشاركة في الكوارث. نحن الحمد لله في شهر رمضان معظم وفي هذا الشهر الفضيل وبفرحة انتصارات منطقة أم درمان العسكرية، برضو نفرح معانا أهلنا في منطقة أم درمان، الأحياء الموجودة حول منطقة أم درمان كلها، بمساهمة ورعاية كريمة من السيد رئيس مجلس السيادة الانتقالي القائد العام للقوات المسلحة، عشان ما يشرك المواطنين ويشترك مع المواطنين في وجبة الإفطار وفي مساهمة رمضان. فهي حاجة بسيطة لكن بتعكس اهتمام القيادة للمواطن في كل الظروف. احنا في ظروف صعبة، لكن برضو هذه السنة هي مستمرة، بدأت قبل فترة الرمضانين فاتن، السنة دي مستمرة، الحرب ما بتوقفها، إن شاء الله حنستمر طوالي، ونسأل الله التوفيق والسداد والنصر المؤزر بإذن الله.